هذه مكتبة المتنبي، المتنبي، مكتبة المتنبي. هاي هون في منطقة النهدة. السلام عليكم. هاي هون مكتبة المتنبي، هاي من المكتبات المشهورة. والله عندهم كمان كتب حتى ال English هذول. ها فرج بتاعت المدرسة هون. هاي ال TOEFL، ال IELTS، والله كويس. هاي البيولوجي، هاي كامبريدج IGCSE، هاي كل كتب هون. هاي كتب النورة كانت biology، biology science. هاي نورة، هاي علا. ايش هذا؟ انا مش نورة. علا، هاي علا. انا بقول نورة على مخي في الكتب. Economics، والله هاي الكتب كلها. بس ما فيش اشياء. طب يا علا بنشوف هلا بنلاقي اكيد موجود. Oxford World Skills، والله كتب. هاي في مليان على هي مليان كتب هون، كتب عادية. هاي ايش هاي؟ هاي حتى باراك اوباما هون، هاي باراك اوباما، باراك حسين اوباما، هاي شنطته. تعال شوف هون مليان كتب تعليمية. مكتبة المتنبي هون في منطقة النهدة في دبي جديدة. Fancy story book. Ancient Rome, Secrets of Pirates, Endangered Animals, Extreme Atlas Animals. هاي في هون كتب هيك علمية، هيك أشياء. في upstairs. هاي هون مكتبة المتنبي. يلا somebody upstairs, yeah? Yeah. هذه هون. اوف طلعان، اوف اوف شو الدرج هذا، اوف ما شاء الله الدرج. هاي كمان هون كتب. Where's the cooking books? Here, yeah? Yeah. Okay. هاي هاي شغلات. World coins. مانديلا. Dogs. Coastal fishes of Oman. Carnivores of Australia. Cats and kittens. Wolves, tigers, plants of the seas, butterflies, rocks, no, trees. يعني كتب بشكل cars, American birds. تشكيلة كويسة، تشكيلة ممتازة. أنا هون في مكاني طبعا. Coastal fishes, carnivores of Australia كمان حلوة. نشوف carnivores of Australia. هذا ممتاز. نشوف ايش هو. السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.